يا جماعه ما حدش يشتري من عند بلبن تاني. ليه بس يا صاحبي كده يعني؟ اقول ليه بس؟ اقول لهم عايز اجدد حاجه عندكم. بص جايبين لي ايه؟ ورك فرخه. ايه ده بقى؟ ماشي يا صاحبي، مدوه الاول. وجايبين بطاطس مع ورك فرخه. ايه ده؟ مدوه الاول يا صاحبي. انت عارف ده بكام؟ بكام ده؟ 60 جنيه يا صاحبي. ده؟ اه. انت متاكد؟ متأكد. استنى كده ندوق. دوق. اه طعمه جامد قوي. عرفت بقى؟ صندوق البطاطس اللي هم عاملينها. دوق. الله. ادي ورك الفرخه اللي انت بتتريق عليه. لا لا سيبولي ده. لا خلاص بقى. الله. تعال اتفضلوا معانا. تعالي والله. والله اهو. في تاني خلي بالك والله. دي يا جماعه اسمها نشافيل ايس كريم، لسه جديده. ممنوعات. تعال كل. تعال دوق. خد.